ثواني يا بيه، استمر ثواني. طيب نفتح مخنا بقى عشان المصلحة توضح. open your mind. كل سنة طيب يا باشا. يا مامي رزوميم. سنة طيب يا باشا. يا مامي رزوميم. انت بتعمل عبيط. طيب الورق ده ناقص يا بيه. ده بيبرز ار ماينس. اتكل على الله. رسمتي ما تستنى يا عم، مش بصلي. وريني كمان ورقك ناقص بعد الزن ده كله. يا بابا مسار لي رزق. مش بس اسكت، ابري السنه وابقى معاك. قطعت قلبي يا جون والله العظيم. الحمد لله انك كويس خير. مش فاهم قوي اللي انت بتقول. انت هشام اللي بعتك ها؟ ده محتاج شغل كتير قوي. معلش احنا بنقفل الساعة 4. الساعة دلوقتي 3:30. ايه ده؟ خليها تمورو عشان تبقى جاي من بدري بقى بكره.